مرضنا هذا واحد ودورها معانا. فوت هو صندلتي، فوت رجلي. 100 درهم، شوف شوف شوف، 100 درهم قضي غرض. راه قلنا لها بقى تسكت لي. واش الخوت، السلام عليكم الدراري، السلام عليكم الدريات. اليوم فيديو جديد، غادي نمشيو للسوق la ferraille ديال الطوموبيلات مع الدراري، حيت هاد الطوموبيل هادي اللي كنا مشينا بها للصويره خسرات، ودابا خاصنا نقادوها باش نمشيو للموسم ديال الركراكه اللي كاين في الشياضمه. شوف فين موقفين بعدا الطوموبيلات، في الهبطه باش démarrer، في الهبطه باش démarrer. حلوا لي الباب بلاتي بلاتي بلاتي، ضروري شو هي خدمتنا حنا. المهم السوق اللي غادي ليه حنايا هو اكبر سوق كاين في اكادير، واكادير والنواحي تاعها كاملة تيتقداو من هذا السوق. السوق تاع الخرده تاع اليوم. كما العادة معنا عمر، ها هو تحية ليه. خالد شافو. نابوب وشخصية جديدة. الشخصية الجديدة معنا. أحمد. هو الميكانيك، احسن ميكانيك في العالم. كانت احمد تقول لهم شي حاجة. الفيديو، الفيديو احمد. اش غادي نقول انا في داكشي؟ راه كنحشم. هاني احمد، هاني احمد. صورتي هاد اللقطة ضروري. السوق تاع الخرده تاع الطوموبيلات، خاصك شي موتور، خاصك شي باب، خاصك شي جاج، خاصك اللي خاصك شي coussin، خاصك بنادم يسوق لك الطوموبيل، غادي تلقاه تما. اي حاجة تلقاها غادي نمشيو معنا وغادي تشوفوا تبارك الله راه عرفتي كدو قداش وكل شيء كاين. اما بالنسبة للبلاصه اللي كاين فيها هذا السوق فراه كاين في ايت ملول. قال لي شكون كيصوني شيركم الثاني. اذا من هنا غادي نعطوا احلى تحية للسي انس. تقدر تلقاهم هنا قدامك. اسكت. هيا سكتات. لا ما سكتاتش. سكتات. انا السي انس. شي بخير تسهل ما يدوي في التليفون، ما يسوق، ما عرفتش ماك، ما يدير كل شيء. شو essence و جيب داك الشيء ريكلوت مشيت. ابا ماشي بان في كاع عليها. 40 درهم طلع وطلع لي الدم وباع بالثمن. شي 7000 درهم. مشى بها مشى. هي تبض عاوتاني. راه قلنا لها تبقى تسكت لي. جابت سوق بلاصتي. لا. وكاع الفيديوهات بهاد ال GoPro اللي عند السلامة، ها الامبارات ها l'embrayage كامل. راه تعمرها على 10 صاحبي، ريقل رجليك على 10. ميكروب اصاحبي، ميكروب تعصبك. هاي انا مشيت تبع تسكت. الطوموبيل خليها صاحبي سيدي تلقى يديه. ثقيل اصاحبي ال ronflage. خليها هو سيدي تلقى يديه. ثقيلة في النم ماشي في ال ronflage. مرضنا هذا واحد ودورها معانا. اني لبيك اللهم لبيك، تنظر على الربا لبيك. لا اكبر منهم، ها هو صيق، ها هو خويا بقاو تعلموني. هذا تا هو ميال هذا الموضوع. الاخرى معاكم كاين هادي. ودابا منين بديت الدور؟ سير direct راه الدخلة راه هي. حنا دابا داخلين اكبر سوق في اكادير ديال الطوموبيلات، وحنا تنتمخضوا هنايا. متلاشيات. متلاشيات. الورقة اللي كتمخض. ما عندك ما تشد موراهم، ما تجي تبي تدعي يقول لك راه فين شريتيه متلاشيات صافي الله يعافيك. انت سميتيها متلاشيات. شي تراكس، خصك شي track. شو صورنا صاحبي السينما. كاتربيلار. بابا ما كاعش هادشي. ترى هذا اول سوق كتشري فيه وانت راكب في الطوموبيل، راكب في الطوموبيل وكتشري كلشي كاين، كلشي كاين، كلشي كاين، كلشي. الطوموبيل تاعك بغيت تلصق لها شي باب تاع البي ام، شي plan، موتور تاع الطيارة، تاع الهليكوبتر، كلشي كاين هنايا. حنا دابا يلاه وصلنا تبارك الله، السوق كبير، كلشي فيه كاين، كلشي ناضي. شوف اللهم بارك، هادشي هنا كاملو وهادشي هنا كامل. اي حاجة خاصك تاع الطوموبيلات غادي تلقاها هنا في هاد السوق في ايت ملول. دابا باش تفهموا ال concept تاع هذا السوق، هو انه اي حاجة ديال الطوموبيلات، ديال السيارات، ديال اي حاجة بحال هكاك، les minibus، الكيران، كلشي تقريبا كاين هنايا. حتى الحديد الغالي، مثلا ال cadre تاع ال BM ولا الباب تاع ال BM ولا شي ماركة اللي غالية ولا G-Class ولا شي plan بحال هكاك، تتلقى البيبان تاعهم هنايا، تتلقى الموتور تاعهم هنايا. الناس اللي تيجيهم غالي داكشي جديد تيجيو لهنا تيتقداو حاجة مزيانه وبثمن مزيان، شي حاجة bonne occasion. يعني هاد البلاصة هادي ديال الناس اللي بيتقداو شي حوايج bonne occasion. البكتيريا. هاد الصفوري اللي فيه produit كيرشو عليه باش يبان، راه فيهم كاملين، بداو مرة. تقول هذا واش مصدي. وين دابا؟ ها ال conteneur، ها ال conteneur. وين دابا هادشي ما تيأثرش على الصحة ديالو ولا على الخدمة ديالو هكاك. هذا هو ال disque ديال l'embrayage. يا. دابا هذاك الا قلبنا ال disque ديال l'embrayage ولقيناه مزيان، يعني بلا ما نبدلوه، لقيناه عيان كيتبدل. كتبدل. هكاك هذا هو ال disque ديال l'embrayage. كتشوف لي دابا هاد السنان ولا اش كتشوف؟ ها هو ملي حيدناه فلاب طلع على. دخلنا لواحد المحل هنايا، اللهم بارك، تيبان صغير من برا ولكن من الداخل شوف تبارك الله شحال ثروة. اللهم بارك. موتور تاع اي حاجة بغيتيها كاين هنا. تخلي الله فرحان. يا سلام. وفي نفس الوقت جيبوا حزين. اجي نقول لك. اذا اليوم جينا عند اكبر الاطباء هو احمد، ماشي ما داك كيبيع. احمد هو قلنا هو الميكانيك ديالنا، راه حشمان واخا هكاك. عليكم. حشمان واخا هكاك، واخا بلادي هاك. اخوان، الناس كيفهموا في ال domaine، قلنا لكم قلنا الميكانيك راه زعما المعشره قديمة. هاك احمد، هاك شد الكاميرا ودوي احمد. الله يبارك من القلب هذا. اوضر. ما يشترك. هذا عمر. شوتيني انت ديما كتقول. هذا عمر، تقول لي السلام ماشي يقول لك. ولكن انا نشوفها كيفاش هو الاول. انا الماطر تاع الطوموبيلات كاملين. اللي دار السترون هذاك الكاش اللي عند ذاك الفدر الكبير. لقد اقتنى هذه السيارة ب50,000 دولار، وسوف نقوم ببيعها ب50,000 دولار. صاحب المحل ينادينا، هيا هيا إلى المفر، إلى المفر، إلى المفر. محاولة تاع التفاوض لم تنجح لحد الآن. شوف صوري وأنا حزين أخويا، جيبي خويا وطح. عمر ما قال والو. عمر دير شي حركة، عمر دير شي حركة للحياة. قلب ليا. تقنبل، دير شي حركة. أنا بندير حركة. لا لا. ما تستحل. اخوتي باش نقول لكم، عطيتو 100 درهم ما بغاش يتقدى. 100 درهم والله تنعطي عليك بالرب. 100 درهم، شوف شوف شوف، 100 درهم قضي غرض. صافي، راه يديك، الله زيد، راه يديك. شرينا موتور ويت انا معاه. لا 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 تصور راسك. واخيرا شرينا المحرك وغادي نمشيو ان شاء الله للموسم من بعد ما تلقى الطوموبيل. غنصور لكم شي لقطات بحال والو، الا ما صورتش لكم سمحوا لي على خدام. واش 100 درهم سير؟ انا 100 درهم. والله هذا الحسيمه بلاتي. تكا اخويا تكا، كنجمع الناس كيقول ال domaine زوين. دير الخير ونساه، دير الخير ونساه، ما تعرفوا فاش ينفعك. والله العظيم. هاك شد هاد الجلي انت، شد العبد. راه جبد ليك. لا ما تجبدش العبد. شحال 400 درهم؟ ما جبد 400، 400، 100 درهم ما كسبنا السيري. شد، عقل على الخير، عقل على الخير. هذا خالد النبوب 27 سنة. توصيله دابا في هذه التريم تاع تموت، شحال من توصيله فيها؟ 2030 تنشارجي التعبئه تاع التوصيلات. يمصار. الله بارك. عمر دابا حنا شرينا في هذا الموتور هذا 8 تاع الخيل، باش عرفتي واحد الشهر غادي يولي فيه حمار ونص. هذاش داير خالد. شوف كنسيتي. هو اللي بيسوقها. طاكسيات في ال circulation. لا. الخطافه كان طاكسي تكون لاباس. عرفتي اما درتي البوطه ودا داك وهنيتي الوقت. هادشي اللي غندير مستقبلا، ولكن خص تحيد الفيديو هذا باش ما يشوفوش. هذا ردو مع البال تلاقيتو على البوليس. بعدا اللي تعاشر معاه تيولي تا هو l'en panne تاع l'essence، بحال ال moteur triporteur تاع اخر حلقة. اي حلقة بهذا ال GoPro الله يعذر سلامه الاوبانا تاع لومبانا. هو هذا هو عمر، تقول لي السلام يقول مول لي الفوقية. ما كنتش الفوقية اخويا. فوت هو صندلتي فوت رجلي. خوتي، واخيرا تمت الصفقه. خالد نابوك. ماشي باش يقضي معاك. تمت الصفقة خويا. ماشي باش يقضي معاك، اسمعني. عمر خويا، تمت الصفقه. الحيط الاول، الحيط الثاني لا. ودابا تقولب، ما بدكش انت تقولب. هذا وجه الدكاكه. المشاكل اللي عندنا هو اول حاجة بنا نوقفوا، خاصنا نوقفوا في طلعه بحال هكا باش بان لا بينا نديماري بلا ما ندفعوا. تفو ديال امكم. حوتاله. حتتلات، شنو هو الجمع تاع حتاله؟ حوتالات. اخوان، واخيرا اللحظة الحاسمه، عطانا هاد الموتور هذا. قال لنا الميكانيك انه كانت فيه دنيا تاع الخيل ولا فيه دابا حمار ونص، كما تشوفوا معنا حمار ونص. غيتبدل هاد الشونجه ان شاء الله بالموتور اللي عطيت لخالد 100 درهم باش يشري. شرينا موتور انا وخالد باش نبدلو هاد الموتور، وغادي نمشيو ان شاء الله للموسم تاع الكراكه وانتظرونا. الريحة بارك 10000 درهم ولا 9000 درهم. واخويا شرينا موتور، تفرضنا في ذاك الموتور اللي تفرضنا فيه ناضي. ناض ناض، تفرضنا فيه 100 درهم، دخل معايا بشان. عاونته في 100 درهم. المهم الاخوان، هنا la fin تاع الفيديو، ما تنساوش تخلوا like وبارطاجيو الفيديو مع الدراري صحابكم. فيديو بالخف، خفيف ظريف كما تنقولوا، غير par hasard. هذا ما كاين، تهلاو.